السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعين الكرام، مرحبا بكم معنا مجددا في هذا الفيديو هذا المميز ديال المطبخ ديال الشيف عطاطي بالحلويات. تحية اليوم كما كتشاهدوا المتتبعين الكرام غادي نقدم لكم جينواز اللي هو البسكوي على الطريقة ديالي، ان شاء الله تنال الاعجاب ديال المتابعين الكرام. تبعونا. عندي المقادير ديالي هنايا كما كتشاهدوا، طاوه صغيرة غادي نستعمل واحد 4 البيضات، كاس ديال السنينه، كاس فرينه، 5 ديال الملحة، شوية الملحة، la vanille، واحد الزا. مرحبا بكم معنا، الف مرحبا. دابا غادي ناخد باشينه فاش غنطلع البسكويت ديالي يعني ال batteur، غادي نضيف البيض والسنيده الفرينة كامل المقادير، وغادي نديرهم في ال batteur يدوروا. بسم الله على بركة الله. نغسل البيض على درجه المطبخ. بسم الله على بركة الله. نقومو العملية ديالنا بهذه الطريقة هكا. بسم الله. نضيف الملحة، السنيده، نديرو الزا، la vanille، الاخوان. نديرو هاد المقادير. الفرينة نخليها الاخيرة هي الارزه. غادي نطلعو البيض والسنيده وال vanille وشاد الملحة على بركة الله. غادي نديرهم في ال bol يدورو. خليكم معايا ما تصافيوش. دابا درنا ال batteur، نديرو له ال fouet على بركة الله. نخليو ال batteur بحال هكا ونشعلو ديالنا يدور. كما كتشاهدوا المتتبعين الكرام، البسكويت ديالنا هو طلع، هذا هو الطريقة ديالو، نطفيو عليه، هو طلع. دابا غادي نحيدو من هنا ونجدو وجدنا الفرينة مع الارزه وغادي نخلطوها. مرحبا بكم معنا. المهم المتتبعين الكرام، هو الخليط ديالي طلع. انا ضعفت المقادير، درت fois 3 ودرت هنا 3 د الكيسان، وهنا درت الزا. غادي نخويها على la farine. هكا درت واحد 2 ساشيات تاع الزا، نخلطهم بحال هاك. وغادي ندير الفرينة، غادي نبدا نديرها في ال bol ديالي ونبدا نخلطها غير بشوية بشوية باش ما يطيحليش الخليط. نخلط غير بيديا. زعما الاخوان نخويها كاملة ونخلط معايا. هو الخليط ديالي بعد ما خلطو في البسينه عمرو شوية بحال ما خلطناها. دابا خديت طاوه بحال هادي، درت لها الطابي تاع الطياب وغادي نعمرها في الطاوات. خليكم معايا ما تزرقيوش. بسم الله على بركة الله. خدينا الصينية، دابا ناخدو الخليط ديالنا نديروه في الطاوة نتاعنا. غادي ناخدو هكا وناخدو spatule كولي ونسرحو. هكا الاخوان كنسرحوها على الطريقة هذه. دابا الا شعلت الفران يسخن ونبدا نعمر الطاوات الاخرين. هاك نفس الطريقة. دائما نديرو un œil frit عاد نسرح les côtés. هانتوما الاخوان الخطوة الثانية. ناخدو الصينية الثالثة. عندي ثلاثة صوانع غنصاوب. هانتوما الاخوان ثلاثة الصواني. باقي العاد هذا غادي نصاوب به شي كيكة ولا شي حاجة. خليكم معايا دابا غنحشيهم في الفران ونشوفوا الطريقة كيخرجوا. تحياتي للجميع، الف مرحبا. المهم متتابعينا الكرام كما كتشاهدوا هنا خرجنا معكم البسكوي ديالنا من الفران، ها هو طابع حقو وطريقو ما شاء الله، خرج مفخفخ من دخبخ. يا سلام عليكم. هما ثلاثة الطاوات اللي صوت. احلى تحياتي لكم مرة اخرى، كنحييكم بزاف بزاف. ها هي الاخوان رطبه ما شاء الله. وما تنسوناش الاشتراك في القناة وتتبعوا الطريقة، راه تخرج لكم مميزة ورائعة اللي بغى يستعملها في المنزل. شي تعليق على حسب المحتوى، partage وتبعونا في الصفحة ديالنا باش يبقى لكم دائما الجديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في فيديو جديد إن شاء الله.